شوف نقول لك الله يطول عمرك، إلى يحسبك على ان السعر المديري غادي يفضي المشكل ديال التضخم، راه حنا غالطين، ماشي بوحدو. شوف la BCE منين تاخذوا القرار ديالهم، ما كاينش القرار، يمكن الذاكرة ديالي الا ما خانتنيش، ما كاينش القرار اللي ما تيقولش على انه السياسة ديال الدوله، الميزانية ديال الدولة من جهه، والسياسات الهيكليه، la politique budgétaire et les réformes structurelles doivent en même temps accompagner la politique monétaire et inversement. وما تجي تقول لي السعر ديال ايوا اذا انا رجعت وبا، non، لان التضخم عنده يمكن يكون عنده واحد العدد ديال المنابع، واحد العدد ديال المنابع، ولكن في الاخير راه موجود. الاسعار راه طالعين طالعين. لما تجي ملي تتمشي تتسوق هنا، دابا المشكل في عدد ديال الدول، تنقولوا شنو هي التضخم، كيف تنحسبوه، والتضخم كيف تيحس به المستهلك. عادة كاين واحد الفجوة دائما entre l'inflation calculée et l'inflation ressentie. يعني الفجوة كاينه وسهله. انا الزوجة ديالي تقول لي: يلا معي السوق وشوف شنو هو الثمن بالنسبة لذاك الارقام اللي تتخرجوا. لذا لما تنقولوا اودي كل ما زربنا باش كل واحد يعمل في العمل ديالو باش نقصوا من التضخم كله، باش ما نوصلوش les anticipations اللي تيطلعوا الاثمنه. شو دابا الله يطول العمر، شوف دابا شحال هادي باش طلعوا الاثمنه اللي قلنا، ها البصله، ها بطاطا، ها المطيشه، ها واش شحال هبط هذا الشيء؟ لان ملي تيطلع راه الناس تدخل في واحد الدوامة اللي تيصعب عليها الربح. تتشوف الربح، واخا المصاريف ديال les intrants ديالها هبطت باش تنقص. هذا هو ce qu'il faut éviter، faut l'éviter. لذا تتقول لي انت شنو هو الانعكاسات، انا قلت للاخ اللي انا جاوبت الاخ اللي قلت لك: اودي حنا تنتبعوا اللي تيطبقوا البنوك كسعر على الزبناء ديالهم، كذلك تنشوفوا الطلب ديال القروض والعرض ديال القروض وطلب البنوك. هادو تعطيونا بعض الاشارات. ولكن كاين بعض الدول الاخرى بطبيعة الحال كاين des enquêtes، كاين هادشي ماشي حنا تنقوموا به، هادو خصو يتطور، فهمتي، le dispositif statistique ديالنا، النظام ديال الاحصائيات ديالنا يزيد يتوسع ويزيد يتضخم باش يمكن تعطيك المعلومات الاساسية باش تزيد تدقق شنو هما العوامل اللي تيدخلوا وشنو هو الحلول الناجعه اللي يمكن لك تقوم بها او ما تقومش بها. شكرا.